عندكم تكريم؟ ها، ميكروفون ميكروفون، ها، عندي، تفضل. طبعا هسه خابرني الرئيس، رئيس البرلمان الاستاذ محمد الحلبوسي، ايضا هو والشيخ خميس الخنجر، اثنينهم راح يسووا لكم كرامية خاصة بكم من صالون بغداد من نكمل. اليوم اخوان، هسه احنا عندنا منافسه بين الرئاسات، يعني هسه الرئاسة تنكر، ها؟ مسجاتكم. لا لا، ما واحد، لا لا. الشباب يقولون خلينا نطول بلكي بعد. احنا بالنسبة لنا التكريم واحد، يعني رئيس البرلمان الشيخ خميس واحد ورئيس الوزراء واحد، طبعا كل واحد له تكريم خاص به، وحتى الاخوان اللي هسه قال لكم على السيارات ذولا واحد، وبعدين يجيكم تكريم. مهند، عطني الكاميرا هني لو سمحت. هنودي ميمي. ها ميمي، شلونك؟